يصبر ترى نعيط لعز الدين هذا نسالو 2 ملايين عنده 6 سنين ما جابهاليش. Votre crédit est insuffisant pour effectuer cet appel. مدير لي كود. إيه، نحير في الناس هذو، نهار يجيو يسلفوا عليك مين تروح تلقاه تليفون يحرقوا عليك، انت تعطيه الصوارد منه بوف كاين هنا وراه ما خبر عليه حتى ظهر، ايه ما ظهر عليه حتى خبر ولا كيف. اي مش رجال. مش رجال، إيه صاحبك صاحبك ويخبط لك راسك، تحوس توا واد براني سلك دينك. فهمت فهمت. يعطيك صحة، سلك دينك شومبا. مليون هذا راح تقلبوا لي مليار والله، راس شهر ونعطي لك. يا صح هاي علي انت واش تخدم بيه تسلكني في راس شهر؟ انا ما نخدمش، انا منا ورايح طالق la taille راقد وعندي 1300 في الشهر. وشكون يعطيك 1300 في الشهر بويك؟ الدولة اللي تعطيني، تحيا الجزائر. الدولة تعطيك صوارد وانت قاعد؟ تعطيني. صح كاينه منها الخميسي، هذه منحة تاع البطالة فيها 1,300,000 صح؟ ايه والله مي لي انا ايه بصح باينة داروا على جال مرضى مساكن هذوك اللي ما يقدروش يخدموا، انت علاه دير فيها والله ما تحشم 1300. هي وين نسجلوا باش يعطيوها لنا؟ إيه ما هذيك الغاشية. اي قلت لك affaire راك دوت مونجي. شروط منحة البطالة باش ما تهرجوناش وباه ما تضيعوش وقتكم هنا، درك نقول لكم شكون اللي يدي وشكون اللي ما يديش. ها الهضرة انا ندي. اللي موش معقب l'armée ما يديش، اللي موش مخلص قرايته ما يديش، اللي عنده حانوت والله اللي كان عنده حانوت والله اللي كانت عنده طابلة دخان ما يديش، اللي عنده طوموبيل ما يديش، واللي ما عندوش طوموبيل ما يديش، اللي عنده l'assurance ما يديش، واللي ما عندوش l'assurance ما يديش، شي واللي محبس السنة الرابعة ما يديش، واللي خادم الحبس ما يديش. هذه سموها نشعة. يا هازرة هيا هيا نروح خلينا منه عايشك. اللي موش متزوج ما يديش، واللي متزوج ما يديش، واللي مطلق ما يديش، واللي خاطب ما يديش، واللي حاط يده ما يديش. صح واللي ما يديش. اسكت ما يديش ما يديش ما يديش ما يديش ما يديش ما يديش. كارشة. يا الغاشي كلها راح، بقينا غير احنا والشيخ هذا يعطيو له هذا ليه مسكين ليه. وليدي انا الشروط اللي قلتهم كل راهم متوفرين فيا، هاتوني 1300 يرحم والديك. ما يديش ما يديش. صاي هيا صح يا الحاج اخي، جيتني انت البارح وعطيتك خدمة في بشار ب 1300 علاه ما رحتش؟ روح جيب لي المليون تاعي يا شومبا روح.